والو اخر، الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك يا مهند؟ تمام الحمد لله، شلونك؟ ان شاء الله بخير. الله يعزك يا غالي. الله يسلمك ويخليك، منو ويانا؟ أنه عطيفية، بس تقدر تسميني بلا اسم. النوع عطيفية، بس اقدر اسميك بلا اسم؟ مهم. كيفك، تريدين انه لو تريدين بلا اسم؟ شو يعجبك؟ بلا اسم أحسن. يلا يا بلا اسم، ولا يهمك. شلونك؟ انا تمام الحمد لله. منين أبدي؟ شلون؟ منين أبدي؟ منين تبدين؟ تبدين اكثر شغله توجعك. أكثر شغلة يعني أنه أكره تاريخ 15/2/2017. 15/2/2017، يعني قبل 3 ايام، قبل 3 ايام. أتوفى حبيبي. ألو. وياك. يعني اكو اكثر من هيك شي توجع بعد بالحياة؟ لا والله ماكو. الله يكون بعونك والله يرحم حبيبك يا رب ويسكن فسيح جناته. بس خلي بالك شغلة واحدة، هو كان يحبك وانت مبتسمة وانت فرحانة وانت تضحكين، فلا تخليه بقبره ويشوف حبيبته بهاي الصورة وهاي الدموع، مستحيل راح يتحمل، مستحيل راح يتحمل. أنا ما أقدر برنامجك لحظة لحظة، بس أحس الدنيا عبارة عن يوم، لأنه هو كان ضحكتي ونفسي. أحب أكون مجتمعنا، أكون إنسان مثله، بطيبة قلبه، بأخلاقه، باحترامه، بتقديره، بحبه، بإنسانيته. حسيت كثير مات، وفوق كل هذا أهلي يقولوا لي أنت اللي موتي، هو بسببك. زين أنا شنو ذنبي إذا إجا خطب وأهلي ما قبلوا؟ شنو ذنبي؟ أنا توسلت بأهلي، وصلت لمرحلة قعدت كلهم قلت لهم أنا عليه هو رايدني، وإذا بغير منطقة وإذا بمحافظات، أهم شي أنا سعادتي. بس شنو البدايان؟ أخوي خابرني يحكي ما أعرف شنو هو، أقول لهم بس دلوني قبل، بس تقدر يحنان بقلبي. هي بس ليلة ما حكيت وياه، هو 14/2، يعني احنا حكينا صبحنا 15/2. شو جيت على الواتساب ما دازت رسالة، هو أول ما يفتح عيونه يجيب لي رسالة. حبيبي كان قاعد يلا قعد، بتجوز بعد نايم ما عندك رسالة. بكيت 11 مغلق، بتجوز طافي شحن جوا يم أهله. هو تقريبا صار له شهرين حتى شغل ما قاعد يطلع. يقول لي ما أفكر أطلع، أنا منتظر بس تليفون من عندك إنه بيوم تخابريني وتقول لي أهلي وافقوا تعال. كوني مثل ما كان يتمناك أن تكوني. كنت على الفيسبوك لأنه عيشت واتساب ماكو، كل البرامج ماكو، أنا دربي ما يلتقى على الفيس. فكنت على الفيسبوك لقيت صديقة ناشر له، ضحكت قلت أكيد شقة. أراسله واتساب أقول له مين تعال، يقولون عليك مين، بدل بيك تبي توفني. أفوت على أخوه الصغير حكاني قام يبكي قال لي والله البارحة اختلف لا وجوع دم ومات، والله هو كان مات وما حد يدلني هو توسلت بيه. يقول لي ليش لا قلبك؟ ما أدري شنو أسوي. الله يكون بعونك، الله يكون بعونك. بس مثل ما قلت لك كوني مثل ما هو كان يريدش ان تكونين. ابتسمي، حاولي حاولي، بس ما تأذي روحك، لان هو حبيبك بعمره وبحياته ما رادش ان تكونين بأذية. سعيد جدا باتصالك، ويا رب الله يصبرك ان شاء الله ويسكن حبيبك فسيح جناته. كان الله على. يا مليون.